الحبيبه، جبت لك اليوم مكون واحد غيهنيك من ظهور الشيب المبكر، وغيهنيك من القشره، وغيهنيك من تساقط الشعر، وغيطول لك شعرك، وغيقوي لك شعرك، وغيمنع ظهور التجاعيد المبكره. وكوني على يقين الا تبعتيه والله القسم الا غتزياني وشعرك غيزيان ووجهك غيزيان واللي كيشعل. مكون واحد هو زنجلان. سيري شوفي الوصفة كيفاش كتخدم ورجعي عندي. غتاخدي كاس ديال الزنجلان، اذا 5 دراهم عندنا هنايا، غتقليها شي شوية فوق المقله وغتطحنيها وتزيدي عليها كاس ديال دانون مسوس، غتولي كريمه. الزنجلان كيحتوي على الكولاجين، اذا ملي كتكون الكولاجين في واحد المادة كنساو شي حاجة سميتها التجاعيد، وكنساو شي حاجة سميتها حتى الشعر ناشف ولا فيه الشيب. البنات، الا درتو زنجلان وتبعتوا هاد الوصفة هيعالج ظهور حب شباب، وكيعالج البشرة، وكيعالج بزاف ديال الحوايج في البشره. شوفوا، تقدروا تاكلوه، زنجلان غزال ومفيد بزاف، تقدروا ديروه شعركم، تقدروا ديروه لوجهكم، وهاد الوصفة بالضبط تقدري ديريها حتى الوجه ديالك. وكيف ما كتشوفي الحبيبة ديالي، حتى انا درتهم في البلايص اللي عندي فيهم ظهور التجاعيد. اييه الحبيبة ديالي، ظهور التجاعيد. وديري الوصفات وتهلاي ليا في راسك وتهلاي ليا في صحتك، وكنبغيك بزاف.